عبد المغيث 3 تخلصي من مشكل هشاشة العظام، التهابات المفاصل، وكذلك غنية بالكالسيوم. الناس اللي عندهم نقص الفيتامين د غادي تنفعكم بزاف هاد الشوربة، والأكثر من ذلك مقوية للمناعة، معالجة للكحة والرشح والسعال وضيق التنفس، وكتخليك شبعانة النهار كامل، خاصة بالنسبة للناس اللي ما تيقدروش يفطروا. هذه راه كتسخن لكم الصدر ديالكم وتخويه لكم لا نتوما ولا الوليدات. يلا نبداو على بركة الله. الطنجرة غادي نضيف فيها ملعقة كبيرة من التفاح أو حب رشاد، ومن بعد غادي نضيف نصف ملعقة من السانوج، ما نكتروش منه لأنه تيكون شوية مجهد، أولا ما يسمى بالحبة السوداء. ونضيف عليها هاد المكونات اللي عندنا كاملة: الكمون البلدية اللي مهمة لفقر الدم والأنيميا، وكذلك كتنفع بزاف في علاج الغازات ديال البطن، كتحيدهم بمرة. وهنا ملك الأعشاب، أنا شخصيا كنسميه لأنه من بين أحسن وأفضل الأعشاب المقوية للمناعة في هذا الوقت ديال البرد، كيساعد بشكل كبير على الهضم، اللي هو الزعتر البلدي، وكيدور لنا الدورة الدموية، كيخلصنا من مشكل تخثر الدم، وكيخرج لنا البرد القديم. أنا معلقة كبيرة منه، كنحيد منه هاد العويدات ونقيهم. الأفضل أنه يكون خضر في اللون ديالو. هاد المكونات كاملة غادي نشدها، غادي نحكها لنا بين يديا مزيان، وغادي نديرها في هاد الطنجرة. فوالا كيف كتشوفوا راه حتى الصباح وديروا هاد العملية. ممكن كذلك إلا كنتو كتعانيو من آلام المفاصل، ضيفوا عليها واحد المعلقة حتى لجوج كبارين ديال بذور الكتان أو زريعة الكتان، وكندير هادشي كامل فوق النار باش غادي يطبخ. من بعد ما كتبان ليا الغليه بدات كطلع، كناخد الشوفان اللي مهم للعضلات البناء ديالهم، بروتين طبيعي، ونبداو نخلطو هكا. بالنسبه للكميه اللي انا استعملت هنايا زلافه كامله بالتمام والكمام. غير هو الوقت اللي تكونوا تخويو فيه، حاولوا ما امكن انكم تخلطوا مزيان جيدا باش هكا يطلق لكم هذاك الرغا وما يتكللش لكم بالمره. اولا ديروا الباتور ديال اليد باش غادي تخلطوا. انا درت هنا غير معلقه ديال الخشب، ونبداو نحركو في اتجاه واحد، واكيد فوق النار. من بعد غادي نضيف واحد شويه ديال الحليب، من الافضل انه يكون طبيعي ديال الماعز اولا ديال البقر، يكون ديال البقر احسن وافضل، ما كانش ديروا العادي. وهنا كيف ما كتشوفوا انا دايره الشوف الكبير اولا الريش الكبير، وهادشي علاش دائما الطناجري كيبانوا لكم فيهم الكحال. اش غادي ندير؟ الله يقدرنا ويقدركم وصافي، وبصحة والراحة. هي وجدات كتخليوها ربع ساعة عاد كتحطوها بين ما طلقات ولبات.